الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه الذي قام بإقامة أحكام وبذلوا أنفسهم وأموالهم في سبيل الله فيا لهم من كرام وسلم تسليما كثيرا الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد أما بعد فاعلموا أن يومكم هذا يوم عيد شهوري عليكم فيه مع أعمال أخرى قد سبقت في الخطبات قبل هذا العصر زبع الأضحيات بالإخلاص وصدق النيات وبين نبيعه وصافعه صلى الله عليه وسلم وجوبها وفضائلها الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد وداوى علماء أمته من سنانه في كتب الفقه مصائلها الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد فقد قال عليه الصلاة والسلام ما ميل ابن آدم من عمل يوم النهار أحب إلى الله من إهراق الدم وإنه ليأتي يوم القيامة بقرونها وأشعارها وأدلافها وإن الدم ليقام من الله به كما قال قبل أن يقع بالأرض فاتبوا بها نفسا الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد وقال أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم يا رسول الله ما هذه الأضاحي قال سنة أبيكم إبراهيم عليه السلام قالوا فما لنا فيها يا رسول الله قال بكل شعرات حسنة قالوا فصوفوا يا رسول الله قال بكل شعرات من الصوف حسنة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر ولله الحمد وقال عليه الصلاة والسلام من وجد ساعة لأن يضاعي فلم يضاعي فلا يهدر مصلى الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد وقال ابن عمر على الأضاحي يومان بعد يوم الأضحى وعن آل مثله وهذا بعد من الفضائل وتعلم من العلماء المصائل أعوذ بالله من الشيطان الرجيم لا ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم كذلك